السلام عليكم متابعينا الكرام. في هذا الشرح بنا نتعرفوا على طريقة إدخال تردد قناة ميدي ان على الريسيفتورات إيكولينك تورنادو اللي عندهم تيليكوموند على هذا الشكل. جميع الريسيفتورات إيكولينك تورنادو عندهم تيليكوموند على هذا الشكل، وكاينين ريسيفتورات بأسماء أخرى تما عندهم تيليكوموند على هذا الشكل. المهم كاع اللي عندها تيليكوموند بحال هكا راه عندهم نفس المنيو. كنضغطو في التيليكوموند على المنيو، كيطلع لينا هاد الطابلو على هاد الشكل. كنمشيو لهاد الخانة الثالثة، كنضغطو على لونغ نحولو الريسيفتور من اللغة الفرنسية للغة العربية باش كلشي يمكن ليه يستافدو، كلشي يسهل عليه يدخل التردد. كنشوفو اللغة العربية، أن الريسيفتور على اللغة العربية كنضغطو على إكسيت تيليكوموند نخرجو، كنضغطو في التيليكوموند على المنيو، كنمشيو لهاد الخانة الثانية البرمجة، كنديرو أوكي، كنجيو لهنايا. هنا مكتوبة بحث يدوي، هنا يمكن لك تدخل تردد، ولكن المشكل اللي كيوقع هو إلا دخلتي تردد هنا كيمشيو لك القنوات المغربيين، كيدخل التردد الجديد. مثلا دخلنا قناة التردد تاع قناة ميدي ان هنا في هذا البحث اليدوي، حنا غادي نضغطو عليها. هذا التردد تاع القنوات المغربية 114.74. إلا دخلنا التردد في هذا المكان هنا تاع قناة ميدي ان، غادي ندخل قناة ميدي ان، ومن بعد فاش نرجعو القنوات المغربية غادي نلقاو بقات السمية ديالهم ومبقاش فيهم السينيال، ما فيهمش الصورة. هذا هو المشكل اللي كيوقع. باش نتفاداو هذا المشكل غادي نرجعو لهنا، هاد البحث اليدوي مغاديش ندخلو ليها، غندخلو لقائمة الأقمار على هذا الشكل. ملي كندخلو لقائمة الأقمار على هذا الشكل كندوزو التيليكوموند على البوطون اللي في اليمين، كندوزو لهاد لي فريكونس كاينين هنا، هاد اسم المصدر. في التحت راه مكتوبة البوطون الأخضر تعديل، البوطون الأصفر أضيف، البوطون الأزرق الحذف. نضغطو في التيليكوموند على البوطون، ونضغطو في التيليكوموند على البوطون الأخضر تعديل، كيطلع لينا هاد الخانة هادي. هنا يمكن لينا ندخلو التردد اللي بغينا دابا تاع قناة ميدي ان. غادي نكتبو التردد هو 113.69. معدل الترميز 27,500. هذا لا فريكونسي ديال قناة ميدي ان 113.69، 113.70، 113.71، 113.72، 113.73. هادو كلهم أي واحد كتبتي فيهم هادو كلهم كتسمى فريكونس واحد، تردد واحد. التردد هو مسجل هنا لتحت، كنديرو اكسيت تيليكوموند، كنخرجو من هاد الطابلو على شريحة البيانات من التردد اللي دخل معها التردد الآخرين. هنا ملي كنرجعو لهاد الطابلو اللي كندخلو للبحث اليدوي، كندخلو للبحث اليدوي ما كنكتبوش هنا لا فريكونس، كنجيو لهاد قائمة المصادر، كنديرو اوكي، وكنمشيو لآخر رقم باش نلقاو التردد اللي دخلنا. التردد ديما إلا درتو شي تردد، دخلتو شي تردد جديد كيكون في آخر الترددات، في آخر رقم في هاد قائمة المصادر. التردد هو هذا، كنضغطو عليه اوكي. التردد هو كيتكتب تلقائيا بالمكان مكتوب عليه المصدر. كنتجهو التيليكوموند كنديرو بعض التعديلات هنايا. قناة مجانية، لا
قناة تردد أفقي، كنضغطو على بدء البحث. الآن الريسيبتور غادي يقوم بالبحث على قناة ميدي أن في هذا التردد. كنتظر واحد شوية. الآن قناة ميدي أن هي دخلت. هاد لافريكونس فيه قنوات أخرين مع قناة ميدي أن، فيه 13 قناة. كنضغطو على نعم. من بعد تنضغطو على اكسيت، ثم اكسيت واكسيت. ندير اوكي وكنقلبو على قناة ميدي ان اللي دخلت. قناة ميدي ان هي هذه، ميدي ان تي في ارابيك. دابا قناة ميدي ان ها هي خدامة. من بعد ما كانتش في هذا الريسيبتور، كانوا قنوات المغربية الأخرين. كانت قناة ميدي أن في التردد 114/74 بارتكان على 27500، كانت متوقفة، كان انتقلت لتردد آخر جديد هو هذا اللي دخلنا دابا. هذه هي الطريقة باش تدخلوا التردد على ريسيبتورات، جميع الريسيبتورات إيكولينك تورنادو. وهذه الطريقة يمكن لكم تضيفوا بها أي تردد جديد، أي تردد عرفتو جديد يمكن لكم تدخلوا بهذه الطريقة. هذه هي الطريقة الصحيحة. كنتمنى يعجبكم هذا الفيديو ويفيدكم إدخال الترددات الريسيبتورات إيكولينك تورنادو. لا تنسوا الاشتراك في القناة باش يوصلكم الجديد. السلام عليكم.